مرحبا، أنا اسمي فرح فايد وبشتغل مع أفلامنا من سنة 2019. بهذا المحور رح نحكي عن الأداة الأساسية اللي عم نشجعكم تستعملوها، السينما. يعرف عن السينما أنها مرآة، انعكاس للمجتمع، نحن ما كتير بنلتفت عليه بحياتنا اليومية. السينما ممكن تكون خيال هارب تعرض الواقع، ولكنها أيضا ممكن تتعدى على هذا الواقع وتقدم خيال بديل. السينما بتقدر تحول الزمن، تكثفه وتمدده، بتخلينا نشوف الأشياء حوالينا بشكل مختلف وبأعين مختلفة. السينما بتاخدنا لأماكن جديدة وممكن تكون أحيانا غير متوقعة. السينما خاصة لما نحضرها بشكل جماعي بدور السينما أو بالنوادي بتخلق تجربة جماعية مش لازم نستخف بأهميتها لبنيانها الاجتماعية والفردية. الأفلام العربية المستقلة مش عم توصل للمجتمعات اللي هي بتحكي عنها. أحيانا هذا سببه خطط الموزعين والصالات، وأحيانا سببه أنه ما في صالات أصلا إلا بالمدن العربية الكبيرة. هذا مش تفصيل، هذا أدى أنه غالبية مجتمعاتنا محرومة من حق المشاهدة، والأفلام محرومة من حق الوصول للجمهور، الحق بالوصول إلى كل المنتجات الثقافية من منطقتها ومن براتها، وطبعا من الأفلام. كما أنه من حق المجتمعات تشوف هي كيف ممثلة، كيف عم تنحكى قصصها وعم تنرسم صورتها. أول وأهم جمهور وحكى مع الفيلم هو المجتمع اللي طالع منه الفيلم. برنامج مساحات أفلامنا هدفه الأساسي هو إنه أي مساحة، مجموعة أو أشخاص حابين يصيروا ميسرين عروض يقدروا يوصلوا الأفلام العربية المستقلة ويعرضوها لمجتمعاتهم. رح فصل 3 أفكار. ليش الأفلام العربية المستقلة؟ شو هي الأسباب اللي بتخلي الفيلم تحديداً قادر على إحداث التغيير؟ شو يلي بيحدد السرديات بمجتمعاتنا وكيف فيها الأفلام تشارك بتغيير هالسرديات؟ شو دور الجمهور بهالتغيير؟ وبالتالي ليش مهم نوصل له؟ أولاً، ليش الأفلام العربية المستقلة وخاصة الوثائقية بتعالج أكثر المواضيع الملحة والشغلة بمجتمعاتنا، وبتفتح باب للنقاش والتفكير والتأثير على الآراء بمجرد مشاهدتها. في أسباب مباشرة، منها إنه التلفزيون ما عم بيغطي القصص الدولية بقدر كافي، والأخطر إنه التلفزيون ما بيغطي بشفافية، وبأغلب حالاته عنده أجندة مالكي القنوات أو حتى الدول الممولة. هذا بياخدنا لسبب الثاني، الصحافة عم بتعاني من أزمات حقيقية، منها إنها بطلت المصدر الأساسي للأخبار مع وجود أنهار من المحتوى والمحتوى المعاكس. هالشي أدى أنه دور الصحافة كحرفة بمعناها الكلاسيكي عم تخسر مواردها وهي مأزومة مادياً. هيدا كمان أدى أنه الجمهور المتلقي لكل هالمحتوى صار مقدر لما هو صادق وحقيقي بشكل متزايد. بالتالي الأفلام الوثائقية عم تبرز أكتر وأكتر كمحتوى الناس عم بتقدره. صناع الأفلام المستقلة صاروا يعتبروا أفراد شجعان وملتزمين، وهن عم يشتغلوا أكتر وأكتر لتستعمل أفلامهم استراتيجياً للتأثير. إذا منفكر بالفيلم كوسيلة ممكن يدخل ضمن النسيج أو خليط الجهود اللي عم تبذل للتأثير على قضية ما، فالفيلم هو لاعب ممكن أنه يكون له دور أساسي تأثيري ضمن هذه التركيبة. ممكن للفيلم أنه يتمم جهود الناشطين والمؤثرين إذا استعمل استراتيجياً للتأثير على موضوع أو سردية معينة. اللي عم نطرحه هو أنه الأفلام دورها أكبر مما بتتخيلوا بتكوين الآراء والتأثير على السرديات. ولكن وهون بننتقل للنقطة الثانية، من وين بتجي أو بتتكون السرديات؟ حسب الدراسات السرديات بتتكون على المستوى الشخصي. بنشوف السرديات عبر أنماط قصص بيرويها وبيستهلكها وبيشاركها الأفراد. بتمثل هاي الأنماط الطريقة اللي بيشوفوا فيها الأفراد كيف بدور العالم حواليهم. على المستوى الثقافي بنشوف السرديات عبر أنماط قصص تنتشر بكثافة بالمجال الإعلامي والترفيهي، مثل المواضيع اللي بتتعالج يومياً على التلفزيون. على المستوى البنيوي بتتجلى السرديات بالسياسات العامة والقوانين والقواعد بالمؤسسات كما بالدول. بتتفاعل مستويات السرديات مع بعضها. أنماط السرديات اللي بتشكل تناول قصصنا بثقافاتنا وسياساتنا هي نفسها اللي بتشكل مفاهيمنا الذهنية، اللي بدورها بتشكل محتوى ثقافاتنا وسياساتنا وقوانيننا وهكذا دواليك. لأعطيكم مثل، القضية الفلسطينية تناقلت سردياتها بمنطقتنا على المستوى الشخصي لما خبرت العيال قصص تهجيرها وصارت محفورة بذاكرتنا الجماعية كعرب. على المستوى الثقافي بينحكى عن فلسطين والفلسطينيين يومياً على القنوات العربية جميعاً، كما بينحكى عنها بالأفلام والكتب والشعر وجميع الفنون. وأخيراً على المستوى البنيوي، بالرغم من المفارقات السياسية تبقى المواقف العربية الرسمية داعمة لفلسطين ولحق العودة للفلسطينيين. ليش عم بحكي كل هالحكي؟ لقلكن إنه دور الأفلام كتير كبير بترسيخ التأثير وبتغيير السرديات. بالعالم العربي في كتير من نوادي السينما نشأت كنشاط مجتمعي هدفه مش بس تحفيز الحضور على فتح نقاشات وطرح مواضيع مهمة للمجتمعات وتحليلها، بل كحركات ثقافية وسياسية واجتماعية خلفت تفاعل نقدي بين السينما والمجتمع، وساهمت بتشكيل الوعي المجتمعي ودعم قضايا التحرر والعدالة. بدليل مساحات التدريبي في أكثر من مثال عن نوادي سينما بالمنطقة بشجعكم تقروه، خاصة إنه في مقابلات مهمة كتير. إذا بدي أعطيكم رؤوس أقلام،
بسوريا بيحكي نضال الدبس عن تجربة نادي السينما دمشق وأهدافه بنشر الثقافة السينمائية رغم تحديات الرقابة ونقص الدعم. بمصر مثلا تجربة عطيات الأبنودي اللي انتقلت من الرمزية الشعرية إلى المواجهة المباشرة مستفيدة من دعم الجمعيات الأهلية للوصول إلى جمهور أوسع. كما بيبرز دور مؤسسة ميغرايا بالصعيد بتنظيم نوادي سينما مرتبطة بالنسبة السياق المحلي، وتجربة سينما دكة بربط السينما بالموسيقى. بفلسطين بيحكي خالد عليان وسليم أبو الجبل عن نوادي سينما بحيفا، رام الله وبالجولان ركزت على عروض أفلام فلسطينية غير متاحة، مع الإشارة إلى أهمية برمجة أفلام مرتبطة بحياة الجمهور واستخدام السينما كأداة نقاشية. بتونس بيستعرض الدليل تاريخ الجامعة التونسية لنوادي السينما اللي عمره أكثر من 75 سنة باعتبارها حركة اجتماعية وثقافية، وحيث تبنى البرمجة والنقاشات بشكل تشاركي وتختار الأفلام بحسب السياق المحلي والموضوعات الراهنة مثل المرأة والبيئة والشباب. عم حاول يوصل قد ايه مهم كل عرض ممكن تنظموه داخل مجتمعاتكم، فهي عروض ممكن تغير آراء الناس عن سردية معينة أو تحشد لقضية معينة أو تلهم لتحرك معين. أهم شيء بهالطرح إنه أنتم مين بيتحكم بهالموضوع، لأن أنتم أكثر العالمين والأدرى بالمواضيع اللي بتهم مجتمعاتكم أو شو هي القضايا المهم مناقشتها أو تسليط الضوء عليها أو كشفها. هيدا بيعني إنه بيصلب هالطرح هي الجماهير المستهدفة، وهي النقطة الثالثة اللي بدنا نحكي عنها. إذا الجمهور ما تأثر ما في شيء بيتغير. من هون بتجي أهمية إنه نفهم مين الجمهور اللي عم نعرض له هالأفلام وشو السردية المكونة عنده أساساً عن موضوع الفيلم وكيف ممكن يتفاعل مع هالموضوع. رح أعطيكم مثل من السينما اللبنانية، أفلام المخرجة المسرحية السينمائية والمعالجة بالدراما زينة دكاش. زينة صارت عاملة 3 أفلام مختلفين عن السجون بلبنان، ابتداءً ب 12 لبناني غاضب، وهو بدأ كمشروع مسرحية انتهى بفيلم وثائقي حاز على جوائز عدة. بتقول زينة إنه خلال رحلتها مع المساجين سألتهم هن شو بيتمنوا يتغير، وخبروها عن القانون 463 اللي صدر بالعام 2002. هو قانون تنفيذ العقوبات وبيتضمن آليات لتخفيض العقوبات بناء على حسن السيرة، ولكن القانون ما كان مفعل لحد ما زينة استعملت هالفيلم للضغط على تفعيل القانون ونجحت. بس لما نقول كيف استعملته ولنرجع لموضوعنا، عرفت تحدد مين الناس اللي لازم يحضروا الفيلم لأنه رح يكون عندهم تأثير فعلي على القانون. الفيلم ما عمل أثره التغيير البنيوي لما انعرض بالصالات، الفيلم عمل هالشي لما انعرض لصناع القرار. الجدير بالذكر واللي بيربطنا أكتر بالعمل اللي انتو حتقوموا فيه، أفلام زينة بتبدأ على طول بالعلاج بالدراما للمساجين، وهذه رسالتها، ولكن بتروح لأبعد لإعطاء الصوت والحق بالتمثيل لمجموعات مهمشة ومنسية. الأهم إنه أفلام زينة مكنت المساجين إنه هن يخبروا قصصهم، وزينة بتحرص على طول إنه المساجين وأهلهم يحضروا الأفلام بالسجن وخارجه. رح أعطيكم مثل تاني عن قدرة الأفلام على التأثير، شرط أنها تكون وصلت لجمهورها المستهدف. فيلم شكرا على المطر، وهو عمل تشاركي أخرجوه كيسيلو موسيا المزارع الكيني والمناضل من أجل المناخ، وجوليا دار المخرجة والناشطة النرويجية سنة 2017. ورغم أنه كل حدا منهم عايش بمنطقة مختلفة تماما، جمعهم هذا المشروع وعملوا سوا لأكثر من 5 سنين لإنجاز فيلم شكرا على المطر. بلش كيسيلو المزارع الكيني باستخدام كاميرته لتوثيق حياته وعائلته وقريته والأضرار الناتجة عن تغيير المناخ. لما جمعته عاصفة عنيفة بمخرجة نرويجية، بنشوف تحول كيسيلو من أب بسيط لقائد مجتمعي لناشط على الساحة العالمية. الفيلم بيعالج تأثير التغيير المناخي على منطقة كيسيلو وحياته كمزارع، بوقت هو ومجتمع المزارعين من حوله هن من أقل الناس اللي عندهم تأثير سلبي على أزمة المناخ. انطلاقا من إيمان فريق عمل الفيلم أنهم يستعملوا الفيلم للضغط حول قضية التغيير المناخي، قاموا بحملة تأثير حول الفيلم ارتكزت على عرضه بأماكن استراتيجية. لافت أنه بلشوا بمجتمع المزارعين يلي الفيلم بيعالج مشكلتهم، بلشوا فرجون كم دقيقة من الفيلم كانوا جاهزين وسألون عن رأيهم شو بيتمنوا هذا الفيلم يساعد. إذا منحط العروض العالمية على جنب، الفيلم عمل فوق 60 عرض مجتمعي داخل كينيا، كانت عروض مع مجتمع المزارعين الكينيين يلي يومياتهم مأثرة من التغيير المناخي، كانت كمان عروض مع تلاميذ المدارس بكينيا. الهدف من هاي العروض راح لأبعد من إيمان الفريق إنه المجتمع المحلي المعني بالقضية هو الجمهور الأساسي، وراح لحدود مشاركة هذا الجمهور المحلي بالخطوات القادمة يلي ممكن تقدم حلول للمزارعين ومشاكلهم. هيدي العروض خلت المجتمع المحلي يصير لاعب أساسي ويعطي المجتمع الحق بالتمثيل الصحيح، ودعمته ليقوم بابتكار حلول مناسبة مش مسقط عليه من الخارج، وأطال عمر العمل من أجل هيدي القضية لحديث اليوم. ناهيكم عن أنه الفيلم عمل عروض مجتمعية استراتيجية بالخارج لحشد الدعم للقضية، المهم لحديثنا اليوم أنه دوركم كمساحات وميسري عروض جوهري، فأنتوا يلي عم تفسحوا المجال للمجتمعات أنها تشوف قضاياها وتبدي رأيها فيها وتفتح نقاش حولها. كما على المقلب الآخر عم تسمحوا للأفلام العربية المستقلة أنها توصل لأبعد من شاشات المهرجانات وأنها تنوصل وتنربط بالمجتمعات اللي هي جاية منها. رح نشوف مثال أخير من مصر عن فيلم عاش يا كابتن إخراج مي زايد، واللي هو خرج للصالات سنة 2021. الفيلم بيحكي قصة زبيبة بطلة رفع أثقال من الإسكندرية ومدربة الكابتن رمضان. الفيلم بيصور صعوبة ظروف التدريب وصعوبة رحلة زبيبة وصاحباتها بهالرياضة يلي هي مربوطة بالرجال بالسردية العربية ليعمل منها بطلة ملهمة لكل ست وطفلة عربية. رح نشوف فيديو ممكن يساعدنا بالشرح.
احنا عندنا مشكلة كبيرة في السينما ان نماذج الستات اللي بتظهر في الافلام هي دايما بتبقى مش شخصية رئيسية، عادة ما بتعملش حاجات المجتمع مش متعود عليها. فكان بالنسبة لي مهم جدا ان الناس تشوف زبيبة ونهلة وعصمت وإسراء وأمل وكل البنات الموجودين في الفيلم، وعشان هو في الآخر الناس دي كلها هم ناس شبهنا. يا زبيب يا زبيب انا بنت وانت ولد، شايف حتى في حاجه ناعمه في لم نتردد لحظة في مشاركة فيلم عاش يا كابتن الوثائقي عاش يا فخورين جدا باللي بيحققوا فيلم عاش يا كابتن. اتحولت لفيلم اسمه عاش يا كابتن. الفيلم الوثائقي عاش يا كابتن، فيلم وثائقي بعنوان عاش يا كابتن. أنا اسمي مي زايد، مخرجة ومنتجة فيلم عاش يا كابتن. أول مرة كنت أسمع عن إن في بنت بتلعب رفع أثقال في مصر كان وقت ما نهلة رمضان خدت بطولة العالم في كندا في 2003، وكنت منبهرة جدا بالحكاية دي وكنت شايفاها حكاية ملهمة جدا، وكان وقتها ما كانش ليا أي علاقة بالسينما. وعشان كده لما قابلت كابتن رمضان في 2014 كنت منبهرة جدا بقى إزاي هو قادر يكمل بعد كل السنين دي، وإزاي هو طلع بنات كتير جدا من نفس المكان بأبسط الإمكانيات ومع ذلك بيحققوا بطولات مهمة جدا جدا. من هنا بدأت حكاية عاش يا كابتن، وكده رحت هناك وابتدينا نصور معاهم. يعني لازم يبقى قريب عشان تسمعيني. ايوه نفخت يا جدع والله. ده التصوير الحقيقي، انا عايزين التصوير الحقيقي. أنا كنت مقتنعة جدا إن زي ما حكاية نهلة وكل اللي هي وصلت له ألهمني وأنا بنت صغيرة، كمان الفيلم ممكن يبقى ملهم جدا مش بس البنات كتير بس كمان لولاد كتير. فكرت إن مش كفاية إن الفيلم يطلع ويتعرض زي ما عادة الأفلام التسجيلية بتطلع وتتعرض. المهم إن هو يبقى معاه حملة تأثير تبقى بتحاول توصل للجمهور اللي عادة مش بيروح المهرجانات السينمائية ولا أماكن السينما ولا بيقدر يشوف النوع ده من الأفلام اللي هي مش أفلام تجارية، مش أفلام بتتعرض كل يوم على التلفزيون. عشان كده أنا ابتديت شغل على حملة التأثير من 2019 وأنا بالنسبة لي أهداف حملة التأثير لفيلم عاش يا كابتن هم 4 أهداف. الهدف الأولاني هو إن احنا كنا نكسر الصورة النمطية اللي ليها علاقة بالبنات والستات. الهدف الثاني كان إن احنا نلهم الأطفال سواء بنات أو ولاد، إن نوصل لهم بس فكرة إن الأحلام ممكنة وإن أي حد يقدر يوصل لحلمه. وكان الهدف الثالث بنعرف بالرياضيات البطلات المصريات والعربيات ومش متسلط عليهم الضوء زي الرجالة. وكان الهدف الرابع ندعم مكان التدريب اللي احنا بنشوفه في الفيلم على قد ما نقدر، وإن الفيلم يوصل صوت كابتن رمضان وصوت زبيبة وكل البنات اللي في الفيلم. لما الفيلم نزل في زاوية كان مهم جدا جدا إن احنا نبتدي الأنشطة اللي ليها علاقة بحملة التأثير. الاحتياطات بتاعت كورونا ابتدت تقل شوية، فبقت الناس ابتدت تروح سينما، فقدرنا نعمل عروض للفيلم لمدة 3 أسابيع في السينما. وكان في كل أسبوع بنعمل ندوة أو بانل ديسكشن بتتكلم عن موضوع مختلف. اول لما عرفت ان هو بيتعرض في زاويه فجيت على طول. انا عجبني اول سين بتاع كابتن رمضان لما كان بيقول له ان كان عايز يعني يقول ان مفيش فرق ان ولد او بنت هم اللي يلعبوا الرياضه، وان اللي علم اصلا تحيه كاريوكا الرقص هو راجل. فعجبتني السين ده قوي بجد، كان لطيف قوي. مش بنشوف احنا اللي بيحصل قبل البطوله خالص، وان هم بيتدربوا في مكان يعني الكواليتيز فيه ضعيفه شويه، اتمرنوا كل التمرين ده ووصلوا البطولات وخدوا جوائز. بجد حاجه يعني سو انسبايرنج. الفيلم ده هيدي دفعه لقدام لاي حد رياضي او بيحب الرياضه او نفسه يمارس الرياضه. مبسوط ان اشوف حاجه زي كده، وما كنتش اعرف اساسا ان المجال ده وصل للمرحله دي في مصر، فلما شفت الفيلم كمان كنت مبهور قوي الصراحه. جوه مصر احنا عملنا عروض في اكتر من 6 مدن و8 قرى، وبره مصر عملنا عروض في بلاد كتير منها لبنان والسويد. تزامنا مع عرض الفيلم على نتفليكس اللي هو كان وقت الأولمبياد، حاولنا نركز على حملة السوشيال ميديا، وان هي مش تبقى بس بتنشر اخبار عن الفيلم، بس كمان ان هي تبقى بتعرف الجمهور بالبطلات دول.
الجمهور التاني اللي كنا عايزين نوصل له هو الأطفال عن طريق عروض المدارس، وده خلانا نعمل نسخة مخصصة للأطفال. النسخة دي مدتها نص ساعة. وكانت واحدة من الأفكار اللي جات لي إن احنا نعمل بورد جيم الأطفال يلعبوا بيها، تبقى مبنية على الفيلم وبتتلعب في شكل فريق مكون من 2. كل فريق بيطلع له حلم ما محتاج يحققه. كانت واحدة من الأفكار اللي احنا فكرنا فيها إن وقت عرض الفيلم في السينما في اسكندرية إن احنا نعمل ماراثون، بعد الماراثون ما يخلص يروحوا يتفرجوا على الفيلم. كان طول الوقت في افكار شبه كده، والحقيقه ان كل جمهور استقبل الفيلم بشكل مختلف، واظن ده كان بيبان قوي في الاسئله اللي بتتسال بعد العرض. والحقيقه ان مع عرض الفيلم على نتفليكس في العالم كله، انا جات لي كمي بشكل شخصي وصفحه الفيلم على انستجرام مثلا والفيسبوك، جت اسئله كتير وكومنتس كتير من ناس حوالين مصر كلها والعالم. طبعا بنبهر جدا لما الاقي بنت من الصين بعتالي تقول لي ان هي اتاثرت جدا بحكايه زبيبه. يلي بيهمني نضوي عليه بهالفيديو هو انه الفيلم خبر قصه البطل زبيبه ورفيقاتها والمدرب للعالم كله، ولكن داخل مصر والعالم العربي وصل لكثير من الاطفال والهمهم بمثال تحدى الصعوبات والاحكام المسبقه. فالقوه هون باتت بايد المشاهدين يلي انتم اكثر ناس فيكم توصلوا لهم. اذا بدنا نلخص يلي عم نحاول نوصله بهالفيديو هو انه الفيلم العربي المستقل مش اخذ حقه بالوصول الى جمهوره المحلي والاقليمي. وصول الجمهور العربي للافلام المستقله محدود، والحل لهالمشكله هو مساحاتكم. نوادي السينما او مساحات العروض المجتمعيه بتخلق تجربه مجتمعيه فرديه. بالاضافه للترفيه، نوادي السينما او مساحات العروض المجتمعيه هي بوابه لفتح نقاشات وحوارات حول قضايا محوريه. الافلام العربيه المستقله بتملك القدره على التاثير الايجابي خاصه على القضايا الصعبه، مما يؤدي مع الوقت الى تغييرات مجتمعيه وبنيويه. الافلام عندها قدره على فتح افق تواصل بين المجتمعات، والافلام بتمكن المجتمعات من انها تعطي رايها بكيف عم تتخبر قصصها وكيف هي ممثله. واخيرا الافلام بتلهم المجتمعات بغد افضل، وانتم يلي قادرين توصلوها لجمهورها المنشود. بالتوفيق لعروضكم الجايه.